طبق ابو حمامه. بص حضرتك يا باشا، كده سمنه بلدي. طبق الرز ماشي. بص حضرتك هنا دي كده دخلنا ايه البسبوسه، واخد بال حضرتك؟ دي كنافه، نحط كده كنافه. وكمان هنا كده بسبوسه كمان ولعه معموله على السمن البلدي. تعالى بينا على القشطه يا حبيبي، اتفضل اتفضل. ودي قشطه يا غالي، ده ابو حمامه الاصلي ده. ودي القشطه، ودي المكسرات يا سعاده الباشا. قرب علينا وتعالى شوف. قرب علينا اكتر. على حته كنافه، الكنافه دي حته بسبوسه، رز بلبن، وودي جامده جامده جامده.